جراء محاولة اختطاف طفلة واغتصابها، مما خلف العديد من الجرحى قبل تدخل قوات الأمن. وطالب سكان المنطقة بترحيل هؤلاء الأفارقة، محذرين من خطورة الوضع الذي بدأت بوادر انفجاره. وتبلغ الطفلة التي تنحدر من حي الإنارة 9 سنوات، حسب مراسل قناة الجزائر. يسرقوا لي بنتي، طاروا وراها الى 18 ال pharmacien، سلكتها غمره، جابتها الى الجهة وطلقتها. عيط رجال الشرطه، قال لك روح لل septième. مشيت لل septième، الاف الالوف راها ساكنة هنا جت، ورحنا شاكيين وما كانش اللي دافع. هذه النسبة اللي راه هنا قادرة على عامين تغتصب جميع البنات تاع هذه المدينه، وما كانش فينا اللي قد يهضر ليهم. قوة بدنية ونسبه العدد والشعب.